السلام عليكم غالياتي، إن شاء الله تكونوا بخير وألف صحة وسلامة وأنتم تشوفوا الفيديو. اليوم راح نعمل اليوم صلصة الطماطم الجاهزة اللي تصلح للبيتزا وللشوربة وللكبسة والإدامات وأي شيء أنت بتطبخيه، بس بتطلعي منه وتضيفي. راح تكون عندنا طبعا بصل وطماطم عادية وصلصة طماطم ونخلطهم في الخلاط مع بعض. كمية البصل والطماطم وصلصة الطماطم ترجع لك. أنا صراحة ما شدوا لي الحمد لله، يعني ما عمري أقيس الكمية. شوف إيش عندي طماطم جاهزة صراحة ومش جاهزة طماطم عندي راح تخرب، أو اشتريت كمية كبيرة طماطم خلاص أبدأ أفرمها وأضيف البصل عادي على إيش اللي قدرت أقطع من البصل أضيف عادي. وأرجع أقول هو صلصة طماطم كمان على حسب كم عندي. صلصة طماطم اللي أنا استخدمتها صراحة كانت صلصتها مي حلوة، استخدمت تقريبا 6 حبات منها وكانت ماي حلوة صراحة، ما ادتني اللون الأحمر. صلصة الطماطم السعودي هذيك كانت تجي لونها مرة حلو في الطماطم صراحة. ودايما اسويها بنفس الطريقة، يعني ما في كميات. ايش عندي بقى طماطم احط، ايش عندي بصل قدرت اقطع عندي 10 حبات بصل حطيت، عندي حبتين بصل و7 أو 8 حبات طماطم راح يخربوا عندي، وعندي حبة واحدة صلصة طماطم خلاص ضربتهم في الخلاط وحطيتها على النار. هنا كنت جالسة اوريكم اني احطها على النار واخليها، ما اضيف لها لا زيت لا ملح لا بهارات ولا اي شيء، اخليها تتسبك على النار لحد ما تروح عنها المويه. شوف انتم شايفين كمية المويه قد ايش، يعني القدر ما شاء الله هذا كبير مرة كبير، يعني هو مليان لحد آخره، يعني لحد آخر نقطة فيه مليان. فهذا راح أخليه يتسبك. وعلى فكرة خليني أقول لكم الحقيقة، الطماطم دي لما أسويها البوتاجاز يتوسخ من القلب، يعني من القلب يعني طرطشة وبهدلة، بس إنها مريحة. بعدين شوفي هنا صارت صلصة طماطم وصلت النص، يعني بس انتظر الموية تنشف، حتنشف بعد نص ساعة بعد ساعة 45 دقيقة على حسب الغاز عندك. أول ما تبدأ تنشف خلاص دحين تبدأ أضيف البهارات الزيت وبهارات. البهارات على حسب اختيارك، بس أهم شي تضيف السكر لازم منه عشان يشيل لسعة الطماطم الحموضة والمرارة شوي اللي حتكون فيها، لازم تضيفيها. والسكر اختياري، أنا يعني تقريبا ضفت 4 ملاعق سكر صراحة، وما طلع حالي الكمية أنا عندي كبيرة. هنا بهارات السمك دي أنا اشتريتها ووريتها لكم في فيديو سابق، مرة عجبتني نكهتها مرة عجبتني، فصرت أضيفها على كل وجبات. فعشان كده دايما أقول إن البهارات اللي أنت تحبيها ضيفيها على أي شيء، حتى لو الشخص ما ذكر لك هاي البهارات بس أنت نكهتها تحبيها تعجبك ضيفيها. هنا كنت قاعدة أضيف البهارات وأضيف الملح والفلفل الأسود وأضفت السكر، وضفت البهار السمك اللي قلت لكم عليه والزيت، وأحرق وأدوق أشوف هل هي طعمتها حلوة عندي، وصلت النكهة اللي أنا أبغاها. أهم شي توصل للنكهة لما تذوقيها تقولي يا هذه الصلصة مرة حلوة، أقدر أحطها على البيتزا وملحها ممتاز وبهاراتها ممتازة، أقدر أضيفها على البيتزا، أقدر أضيفها على المكرونة. خلاص ساعتها توقفي، خلاص ما عاد تضيفي الأبيض اللي أنا قاعدة أضيفه كل شوي مو سكر، هذا معزز نكهة. معزز نكهة تدمجيكي تبدليه بمرق الدجاج أو مرق اللحم، مكعبات قصدي المرق هذه. بس أنا عشان قلت لكم إن أمي ما تحبها كثير أو ما تستسيغ طعمتها، صرت أستبدلها بمعزز النكهة. بس لو كانت أمي تستسيغها عادي كان أضفتها وما ضفت معزز النكهة. وخلاص كده تكون خلصت صلصة طماطم عندنا. نجيك تفرزنيها ونجيك تحطيها في الثلاجة وتستخدميها على كل شيء، وأنا فعلا أستخدمها في كل وجبة اللي يبقى لي صلصة طماطم أستخدمها. هنا ننتقل للشوربة. عندي طبعا شوية لحم مفروم، يعني ما كانت كمية كبيرة قليلة عشان أنا أختي ما تحب اللحم، فعشان كذا ما أضيف دايما لحم كثير للشوربة. هنا عندي طبعا لحم مفروم، أضفت له بس ورق غار وليمون مجفف وكركم وحركته مع بعض. والخضار عندي اللي عندك أي نوع عندك خضار استخدميه، أي نوع عندك خضار في الثلاجة استخدمي. أنا استخدمت كوسة وجزر وباذنجان أبيض، بس شلت الجلدة حقته عشان لما أفرم ما تكون في قطع صغيرة من الجلد حقته يعني، فشلتها. هنا شفتوا نفس صلصة الطماطم اللي أنا سويتها هنا كمان سبكت منها. على فكرة أنا كنت مسوية لها فيديو ومصورته على أساس بنزله، بس صراحة ما نزلته. هنا كنت مسويتها طازة، يعني الصلصة دي أنا اللي كنت مسوية لها الفيديو خلصت عندي، فهذه مسويتها كنت في نفس تقريبا اليوم. وخلاص وطفت عليها موية حارة، وهذا كاتم عندنا صغير، أما أبغى أشربه تتسبك لي بسرعة، الخضار تطبخ بسرعة، الأشياء دي أحط عليه وأقفل عليه وربع ساعة أموري تمام.
طبعًا هنا شوحت الخضار مع طبعًا صلصة الطماطم اللي كنا مسوينها طازة، بس تتشوح وطبعًا ضفت زيت شوي مع اللحم كنت أول، بس تتشوح عندي الخضار خلاص أضفت الموية الحارة وقفلت الكاتم وخليته، ما أخذت تقريبًا ربع ساعة تقريبًا إلى ما شاء الله الخضار مستوية، الخضار دي ما تاخذ وقت. هنا أول ما تستوي راح أضيف لها الكريمة، كريمة العلب هذي المراعي، بوك، أي نوعية عندك تبغيها خلاص ضيفيها. الباب اتفتح، هذه من علامات إني قاعد أضيف صوت. طبعًا نرجع مرة ثانية للفيديو لإني خلاص لخبطت، الباب ذا انفتح علي ما أدري كم مرة، زي ما قلت لكم أي جبنة عندك المراعي، بوك، أي نوع، حتى لو ما عندك تبغي تضيفي جبنة كيري خلاص ضيفيها، بس هنا تأكدي طبعًا الملح يكون عندك في الشوربة ناقص شوية، عشان لما تضيفي الجبنة فيها ملح عشان تكون متوازنة، بس إنها تحركيها شوي حتذوب يعني تلقائيًا. وبس كده خلصت شوربة عندك وتفرميها وحتذوق. هنا نسيت اللي شايفتوني أبغى أضيف قطعتين زبدة، أنا دايما حابة أضيف الزبدة على الشوربة على الوجبات عامة، لأن الزبدة تضيف نكهة ولا أروع بالنسبة لي. لو ما حد جربها يجرب، يمكن تعجبه ويمكن كمان ترجع ما تعجبه يعني. خلصت عندنا الشوربة، ننتقل للخطوة الثانية عندنا اليوم اللي هي الجيلي المفروض الواحد صراحة يسويه بدري ويحطه في الثلاجة بدري. هنا بسوي جيلي الفراولة طبعا ويخلص منه، بس أنا نسيت وجيت أسويه تقريبا باقي على الفطور يمكن ساعتين، وأنا أبغى أسوي جيلي طبقات، طبقة جيلي وطبقة كريم كراميل، فتسوى الكريم كراميل يبغاله 4 ساعات الثلاجة، والجيلي يبغاله ساعتين أو ساعة على الأقل يتماسك 100% عشان تحطي فوقه طبقة ثانية تكون حارة ما تفك ولا شيء ذا. بس أنا باقي لي ساعتين وخلاص، عشان أمي أول قبلها بيوم كانت تقول لي من زمان ما سويت كريم كراميل، عندنا علبة منه ليه ما تسوي؟ قلت خليني أفتكس افتكاس أسوي لها طبقة جيلي، لأن أمي ما شاء الله تحب الجيلي، وطبقة كريم كراميل. بس للأسف يعني هو طلع حلو صراحة اللي مسويته، خلينا نقول صراحة، بس أمي ما حبت كريم كراميل مع الجيلي لأن قالت إنه لأن الكمية كانت أنا حطيتها ظرفين كريم كراميل وحبيته عشان يتماسك لي بسرعة، فكان كريم كراميل حالي فطلع شوي حالي، وأمي ما تحب الأشياء المرة حالية صراحة، بس أنا ذقته طلع مرة حلو يعني الميكس حقتهم طلع مرة جميل، خصوصا اللون الأحمر أسفل واللون الأصفر فوق. طبعا هنا عندنا موية حارة ضفت له الجيلي، يعني أعتقد الجيلي يعني من الأشياء اللي كل الناس ما شاء الله تعرف تسويها. اليوم إذا تعبت في التصوير بشكل لا ما حد يتصوره، تعبت وانشرحت والستاند عذبني، مع إني اشتريت ستاندات من عند نون بس رجعتها لأن طلع منها الخربان واللي خرب علي وأنا قاعدة أركبه. فبما إني لسه مبتدئة في الستاندات والأشياء التصويري فأتعب ما ألاقي زاوية كويسة عشان أصور، أخاف أصور تطلع واحدة من خواتي أطلع أنا. وهنا في بيت أهلي الرخامة عندنا مرة صغيرة، رخامة المطبخ مرة صغيرة يا ربي. يوم طبعا مطبخ أهلي يعني من زمان، يعني مو مطبخ مسوينه من أمس أو من 2 أو 3، أوه لو سنين. فيوم سوته أمي وكانت تسوى المطبخ ذا ما كانت تفكر إن الرخامة تكون كبيرة وحجم المطبخ، يعني أنت عارفين أهلنا يروح يشتروا خلاص ركبوا والدنيا بخير، وهو كان كويس ورخامته ممتازة لهم. بس يوم جيت أنا وصرت أصور صرت أعاني من الرخام إنها قد صغيرة، يعني ستاند لما أحط ستاند وأحط أغراض جنبها خلاص الرخامة كلها ما صار في مساحة، فالكاميرا تجي أصور ألاقيها مبينة كل بقية المطبخ كله باين، يعني ما حد يقدر يتحرك صار جنبي، فالله المستعان. الحمد لله اليوم ذا أصبت بإصابات عمل بليقة، يعني أقول لكم قد إيش تعبت والله سبحان الحمد لله. أنا ذحين دوب قدرت أعرف في اليوتيوب ليش لما يصور يقول له حطوا لنا اكتبوا لنا كومنت وحطوا لنا لايك لو عجبكم الفيديو، لأنهم فعلا يتعبوا الصراحة. أنا يعني مبتدئة في اليوتيوب بديت أقول تعبت فما بالي اللي لهم سنين فيه يعني مروا بالمعاناة دي، بس إن شاء الله نستبشر خيرا إنها فترة من الزمن وحاصيروا محترفين ونعرف نصور كويس. شوفوا هذا الرجل ستاند باينة ما قدرت أتصرف، لما تصير رجل ستاند مو باينة يصير المطبخ بقيته كله مكشوف ويصير ممنوع حد يتحرك فيه. من رخامة المطبخ عندنا مرة صغيرة يا رب لك الحمد، الحمد لله إن في رخامة مطبخ، والحمد لله إن ربنا معطينا مطبخ، يا رب لك الحمد والشكر. هذا طبعا صحن السجا مستحيل تاكل إلا فيه، جابت لها خالتها هدية فخلاص تبغى تاكل فيه تشرب فيه كل أشياءها فيه، ما تبغى تستخدم الصحون الثاني ولا تستخدم صحوننا. فهنا طبعا كنت قاعدة أصور لكم الجيل، يعني حطيته في الثلاجة يدوب تماسك، يعني هو يدوب حطيته في الثلاجة ما يجي ربع ساعة ونص ساعة وطلعته مرة ثانية. زي ما قلت لكم الوقت كان عندي مرة ضيق ساعتين وأبغى أسوي فيها أشياء كثيرة،
هنا طبعا بسوي كريم كراميل. أنا هنا عندي حليب الموية. شوف إيش قلت لكم، يعني المطبخ كاشف الناس كلها، اللي بيتحرك في المطبخ مكشوف. هناك اللي كنت أتحرك هذيك أنا مع إني حاولت استاذن يعني يكون بس مركز على الشيء اللي أنا أسويه، بس مهما كان الرخامة مرة صغيرة واستاد مرة قريب. الحمد لله. المهم إنه طبعا أنا مولعة النار، بس الموية كانت فاترة يعني عادية. أضفت لها إيش هدول، إيش الحمد لله، حليب بودرة وظرفين كريم كراميل، وهذا نشا. ليش أضفت النشا؟ ما المفروض هو ما يحتاج نشا. أضفت النشا هنا عشان يتسامك. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول. تعبت أعدت اللقطة دي كذا مرة وتخرب، وأعيد تسجيل الصوت مرة ثانية. يلا استحملوني، عشان بس يتماسك لي بسرعة الكريم كراميل، يتماسك بسرعة. شفتوا هناك أختي كمان جات دخلت، يعني كلنا مكشوفين، يعني سبحان الله صرت ساجنتهم في البيت عشان بس يتماسك لي بسرعة، عشان زي ما قلت لكم كان باقي على الوقت الفطار يعني ساعتين. فساعتين هذه يدوب يعني ما تخلي أساسا الكريم كراميل لا يتماسك ولا شيء. فعشان كده أضفت النشا عشان يتماسك، وزبط معي ما شاء الله. وقت الفطور حطيته كان ما شاء الله متماسك. راح أعتمد خطوة النشا ذي لما أكون مسوية كريم كراميل وحابة يتماسك لي بسرعة، وما أثرت لا في نكهته ولا في طعم ولا في أي حاجة ما شاء الله. بس هنا كنت خليته على النار لأن لابد لما أخلي شوية الكريم كراميل يغلي. بس غلى عندي، وحتى صرت حاسة إنه تماسك معي عشان النشا. صرت حاسة إن يدي فيه وأنا أحرك، وكان يدي فيه شوية كأنه بديت أحس إنه شوية سميك. وبس هنا خلاص حنتغل بعد شوية، أطلع الجيلي وأحطه في صحون، وأبدأ أضيف الكريم كراميل اللي سويناه. وزي ما قلت لكم أنا راح أعتمد بإذن الله خطوة النشا هذه، يعني كانت فعلا منقذة. يعني كنت قاعدة أفكر إيش مديني يعني ساعتين، كيف ساعتين يمديني يتماسك فيهم كريم كراميل وتتماسك فيهم الجيلي، فكان مستحيل. هنا طبعا الصحن ذا محتلته سجل، اشتريناه عشان رمضان، وش كان رمضان. شفتوا صحنها الأول اللي وريتكم حقة الجيلي، هذاك لونه متناسب مع هذا اللون. صارت تقول هذا حقتي أبغاه، حط لي فيها. لما أحط أكلها في صحنة تقول لا حطوا لي هنا، أبغى هذه فاحتلتها يدوب نستخدمها قلي وتجي تشيلها مننا. طبعا سجل ما ضفت لها كريم كراميل لأنها ما تحبه، يعني هي بس تحب الجيلي وخلاص. أما كريم كراميل والأشياء هذه الله المستعان، ما عارفين الأطفال يعذبوا في الأكل، خصوصا الأشياء اللي ما عمرهم ذاقوها، هي رافضة إنها أساسا تجربوا. هنا كنت على بالي إني أصور وأنا أصب الكريم كراميل، بس للأسف طلعت ما ضغطت أساسا تسجيل الفيديو، فانتبهت بعدين. فالحمد لله إني انتبهت ووريتكم يعني بعد ما خلصت بعد ما صبيته في الكاسات. بس صراحة طلع شكله مرة حلو، يعني بالنسبة لي طلع مقبول. يعني معلش أرجع أقول أنا مرة لسه بتعبتني الحرارة الحمد لله والزكمة حوسة، يا رب لك الحمد لك الشكر. فأحس إني صوتي مرهق، ويا الله الكلام يطلع مني يلا نعود إن شاء الله في الأيام القادمة ترجع لنا الصحة والعافية إن شاء الله نعود. وهنا طبعا ودخلته في الثلاجة يعني يدوب تماسك، بس الحمد لله حركة زي ما قلت لكم أرجع أقول حركة النشا فرقت معي خلته يتماسك بسرعة. هنا كانت سفرتنا اليوم. هذا اللي شايفينه في الصحن القصدير، هذا مكرونة بشاميل فرزنتها معاكم، والله فكت لي أزمات، فك لنا أزمات. وهناك هذا كمان اللي على الصحن هذا مطبق جبنة ومطبق لحم، هذا كمان فرزنته في رمضان. بصراحة ما صورت إن اليوم اللي فرزنته فيه كنت الوقت ضيق وبالليل وتعبانين، فما صورت للأسف. بس كمان فك معاي أزمات، مع البيت كله فك لنا أزمات. وهنا الشرب هذا طلعت ولا أذى. لو أطفالكم ما يشربون ما يشربون شوربة الخضار، جربوا إنكم تضيفوا الكريمة عليها أو تضيفوا أي نوع جبن عليها، حتطلع الشوربة مرة طيبة ولذيذة، وراح يشربوها راح إن شاء الله. يعني حتى سجع معي عندي شربتها، هي بالعادة ما تشرب أي شيء تشوف فيه خضار، ما خلاص ممنوع ما تقرب عليه. وهنا كان فيديونا اليوم، هذه كانت سفرتنا لطيفة خفيفة، بس يا رب لك الحمد طلعت كل شيء فيه لذيذة. شوربة طلعت لذيذة، والجيلي بالكراميل طلع لذيذ، والمكرونة بشاميل طلعتها بس من فكت واستخدمناها يعني حطيتها في الفرن. والمطبق عندي كان مفرزن، فبدوب حطيت شوية في الزيت، يعني مو قليته في الزيت بس إنه تكون بس الطاوة مدهونة زيت. وهنا عندي طبعا البيتزا وريتكم فيديوهم فرزنتها. يا رب لك الحمد لك الشكر، يعني اليوم كان منجز وكان حلو
ويا رب يعني يدوم علينا نعمة رمضان ويجعلنا وإياكم إن شاء الله من العتقاء هذا شهر الكريم، ويجعلنا ويجعلكم إن شاء الله من الناس اللي راح تعيشوا أيام أعوام أعوام وراء أعوام، اللهم آمين يا رب العالمين. أتمنى إذا عجبتكم قناتي إنكم تحطوا لي اشتراك ويعجبكم الفيديو إنكم تحطوا لايك، لأني في اليوم ذا أرجع أقول أرهقت. هنا طبعا كان نسينا السمبوسة، الصحون هذه اللي من أسفل عليه زي قماش، هذه حاطين فيها السمبوسة. طبعا وضفنا الشموع، هذا بعد ما أنا صورت جاء نسينا الشموع لأن ما ضفناها، ليش جو رمضان إحنا الشموع دي ما نستخدمها إلا في رمضان، فأضفت فأخذت لكم كمان لقطة زيادة. صراحة الحمد لله اليوم كان مرة حلو مرة لطيف، والجلستنا كانت الحمد لله حلوة. وهنا كمان كان عندنا العصاير دي أنا تقريبا ما شربتها، أنا زي ما قلت لكم ما أحب العصاير، أنا أحب بس عصير التفاح اللي مكتوب عليه إنه بدون سكر بدون أي شيء، هذاك على قد حموضته ومدري إيش، بس أنا يعجبني. والبشاميل دي طلعت مرة لذيذة رغم إنها مفرزنة، بس والله ما تخيروها بينها وبين اللي دوبكم مسوينها طازة. والبيتزا كمان أخواتي كلهم قالوا إنها طلعت لذيذة. صراحة أنا ما أكلت البيتزا ما أدري ليه، بس يعني أنتم عارفين مع التعود مرات صار أحس إني ما أتذوق الطعم كثير، يعني أحس إني يعني ما أذوق، يعني يدوب يعني الشوربة أستطعمها، المطبق اللي شبنا لما أكله أحس إني أستطعمه، بس اللحم ما استطعمته صراحة. فبس الحمد لله كان يومنا هذا، كان يومنا في رمضان، يومي من أول ما دخلت المطبخ لحد ما خلصت ولحد ما فطرت. يا رب لك الحمد لك الشكر، فطرت أنا وأمي وأخواتي، يا رب لك الحمد لك الشكر. السجة طبعا ما لها هنا أي صحن، إني زي ما وريتكم الصحن هذاك تقول للوردي حق رمضان تقول حطوا لي أغراض هنا يا ماما وخلاص، ما هي مشاركة معانا، هي تبغى أغراضها الوردية تكون مع بعض وخلاص هذا وهي سعيدة بيها الحمد لله. هنا طبعا زي ما أرجع وأقول قلت لكم قبل شوي نخلص الفيديو، هنا أختي الله يسعدها كانت قاعدة تصور وأنا فوق راسها أصور، يعني كلنا أنا أبغى نصور، يعني سبحان الله. يعني إحنا تغيرت عاداتنا وصار تصوير، أعتقد كل العالم من عاداتهم اليومية. هنا خلص الفيديو وأقول لكم مع ألف ألف سلام.